السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يعطيك العافية. اهلا وسهلا. شلونك معلم؟ على راسي. معلم من بعد امرك شوف لي شو في عندك ناس فقيرة اخذ اغراض بالدين، حسب لي هون وراح ادفعهم انا كلهم على حسابي. ايه تكرم عينك. ايوه المجموع 4500. تمام، ارصد لي اياهم كلهم. تفضل. الله يرزقك ويعوض عليك. الله يسلمك. فعلا يعني هدول الناس كثير محتاجين، والله يوفقك. الله يقدرنا على فعل الخير. يلا السلام عليكم. على راسي، 100 سلامة. اهلا وسهلا فيك. السلام عليكم. عليكم السلام. يعطيك العافية عمو. اخوي سلامات، على راسي يا عم. عم زكاتك ارصد لي شو في عندك دين للفقراء، بدي ادفعهم كلهم على حسابي. تدفعهم انت؟ ايه. كثر الله خيرك، بارك الله فيك. اجمالي الحساب يا ابن اخوي 2800 ليرة. تكرم عينك. تفضل. اي والله بارك الله فيك، الله يجزيك الخير، الله يجعلك ميزان حسناتك. الله يحن عليك يا ابني. السلام عليكم. وعليكم السلام. زكاتك شوف لي حساب الناس الفقراء كله. ليش؟ بدي ادفع عنهم انا. الله يجزيك الخير، تكرم عيونك. يا مرحوم البي، حساب الفقراء عندي 12500. شو؟ 12500؟ اي نعم، 12500. تكرم عينك جار. زكاتك فرجيني المحارم. اين هم منهم؟ هذا ولا هذا ولا هذا؟ اللي على اليسار. لك وين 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 يا جاد؟ لا تواخذني عم ضربك، مالك شايف؟ لا تواخذني مشان الله، لا تواخذني. تعال هون. هيك ليش متلبك؟ ليش متلبك؟ ما في شيء، ما في شيء، خلص عيفني بدي امشي. وقفوا لك. شو هاد اللي معك؟ دفتر. ورجيني اياه. العمى، هاد دفتر ديون. ولك حرامي؟ سير دفتر ديون؟ والله انا مالي حرامي، بس حبيت اعمل خير وسرقت دفتر الدين. اذا هيك الله محيي اصلك، قتلك بوسيه. روح يلا دبر لك دفتر تاني.